اهلا وسهلا مشاهدينا، معاكم دكتور الدريع من مقري وعالمي Immersive Studios. اهلا وسهلا فيكم في برنامجي جيم ميوزك سماش. في هذا البرنامج مثل ما تعودتوا احنا بنلعب جيمز قديمه وجديده، والاحلى من هيك انه بنعمل ريميك للميوزك تاعت كل جيم نلعبها بطريقه الهيفي ميتال والروك. جهزوا حالكم جميعا، اعملوا لنا سبسكرايب لو سمحتوا، فعلوا زر الجرس حتى يوصلكم كل حلقه جديده، ولا تنسوا تتابعونا على فيسبوك، انستغرام، تيك توك. خلينا نشوف جيمتنا لليوم. الجيم تاعتنا لليوم هي جيم من شركة كونامي، طلعت في سنة 1986 على جهاز MSX، كمبيوتر صخر مثل ما بتعرفوا. حكينا عنه المرة الماضية والمرة الماضية والمرة الماضية والمرة الماضية، ربينا عليه واحنا بنلعب جيمز. الجيم اسمها The Goonies. خلينا ننط ونشوف الجيم تاعتنا لليوم، تفضلوا معي. اهلا وسهلا، صرنا في جيمنج روم. خلينا نعطيها مع بعض The Goonies من MSX كمبيوتر صقر. قبل ما نبلش الجيم بلاي بدي احكي لكم عن السوفت وير اللي بستعمله لهذا الموضوع، اسمه لانش بوكس. لانش بوكس هذا بتحط فيه كليات الجيمز بهب واحد، تلعبوا فيه مكان واحد. كل الكونسولز بالعالم بتحطوها بنفس هذا السوفت وير، خلص مكان واحد تلعب فيه كل الجيمز للابد، انفينيتي. يلا نعطيها The Goonies، يلا نشوف. شايفين كل الاجهزه موجوده، هذه Goonies. ويلا نبلش. ركزوا بالميوزك عشان راح نعمل ريميك. مش معقول، شو زمان عن جد، يعني كنت طفل هالقد عمري. هذه طبعا يعني من اهم الجيمز اللي كانت، يعني انه بيست على البازلز وبيست على طلعوا هذا مثلا بضل يلحق فيكم طول عمره عادي، يعني اكثر شيء كريبي بالعالم. اها اوكي في معه فرد، بتذكر. اوكي في معه فرد، راح اتوقع علي ولا لا؟ ايه طلع عندي، اكلنا هوا. ايه كان لازم انط. شو اعمل له هاد؟ لا ايوه برافو يا زلمه. شو اعمل له هاد؟ ما تنزلش. ايوه طب كيف بضربه؟ بضربوش. هاي في عندي بوكس، بقدر اضرب بوكس. اها لا اوكي انا كثير عم بنوب، مش معقول. ايه هاي خبطنا السكال من اول ضربه، زبطت. شو هذا لا الخذ هاي العظمه هيك تمام. برضه بيست على الكيز، بازلز، بواب. بتحسهم كلهم كانوا بدهم كلهم بيقلدوا بعض، بتحسهم في كثير جيمات زي هيك. خلينا نشيل هاي اول شيء. هذا اللي بنط خلص طبعا، هذا خلص، هذا عمرك ما بتقدر تجيبه. ايه هاي زبطت معنا. سلف يا بيي، عن جد شو زمان. اوف هذول السكلز يعني العادي زي اود وورلد تبعت بلاي ستيشن. خذ اوكي خلص بكفي. لعبنا جونيز، اخذنا فكره قديش زمان، قديش يعني يا الله شو انه عن جد انه نوستالجيا. ركزوا لي بالميوزك. تعال على الاستديو، جتني افكار. خش.
كيف كانت الكفر؟ بتمنى تكون نالت إعجابكم. تراك من ميدي سبعينات ثمانينات تسعينات لفول برودكشن هيفي ميتال روك جديد. هلا احنا هون عندي بالاستوديو، اهلا وسهلا فيكم بإيمرسيف ستوديوز. بحب اورجيكم كيف صار بروسيس الاوديو والريكوردينج، ستاكينج الالات فوق بعض، اعرفكم على الريكوردينج سيشن وصوت الالات. تفضلوا معي. هذه هي الورك ستيشن تاعتي الاساسيه. اهلا وسهلا فيكم بإيمرسيف ستوديوز. الريكوردينج بستعمل سوفت وير اسمه ايبلتون، بسوي عليه كليات الريكوردينج سيشن، بسجل عليه الالات وبعمل بروسيس للاوديو عليه. هذا هو ايبلتون وهذه هي السيشن تاعته. درامز، بيس، 2 جيتارز، كيبوردز، ليد جيتار. مثل ما انتم شايفين هذه هي السيشن مكونه من اهم 5 آلات واللي هي تيبيكال روك وهيفي ميتال باند. درامز، بيس، 2 جيتارست، ليد جيتارست، كيبوردست. بالعاده بيكون طبعا خامس ممبر هو فوكلز اللي بيغني على الميكروفون، لكن انا عم بستعمل الليد جيتارز هو اللي يعزف اللحن الاساسي. وهلا خلينا نبلش بآلتي الاساسيه اللي هي الالكتريك جيتار. وبعد ما سمعت التراك قررت انه اطلع اول شيء بالريذم جيتارز واللي هو نحوله كالتالي. بعد ما سجلت الالكتريك جيتارز انا بسجله على 2 لاينز، ليفت شانل ورايت شانل عشان يصير ديب وفل. خليني اسمعكم التو جيتارز مع بعض. وهيك بنكون خلصنا من الالكتريك جيتار. خلينا نروح على البيس جيتار. البيس جيتار هي آلة جدا مهمة بعالم الروك والهيفي ميتال وبكل أنواع الميوزك، كل الستايلات. هي الآلة اللي بتعطينا الروت والأساس تبع أي أغنية، الزخم كامل كله بيطلع من البيس جيتار. وبعد ما سجلت البيس جيتار خليني أسمعكم إياه مع التو جيتارز. بعد ما خلصنا من البيس جيتار خلينا ننط على الكيبوردز. الكيبوردز هي آلة أساسية ومهمة جدا بعالم الروك والهيفي ميتال لأنها بتعبي لنا الباك جراوند كلياته، ببطل فيه فراغ ورا الجيتارات، سواء كان كوردز أو سواء كان عم بنلعب لحن الأساسي. بحب كثير الكيبوردز، ليترلي عن جد بكون العب لما مع انه مش آلتي الاساسيه بس كثير بحبها. وهلا بعد ما سجلنا الكيبورد تعالوا اسمعكم اياه مع البيس. وهيك خلصنا من الكيبوردز. خلينا نروح للدرمز. الدرامز صار كلياته على الكمبيوتر، بدل ما ننادي الدرامر نفسه ونحط الميكروفونز ونشتغل كثير على الدرامز، بنلعب كله على الكمبيوتر والإديتنج بيصير اسهل وكأنه الدرامر معنا. وعشان نلعب الدرامز بنستخدم شيء اسمه لانش باد. والفكرة انه بنصير نجرب بيتس، ايقاعات ثانية معينة اقوى واسرع وكذا، ونشوف ايش اللي بزبط وبنوصل لمكان. وهيك خلصنا من الدرامز. خلينا نروح للليد جيتارز اللي بيعزف اللحن الاساسي، الميلودي الاساسي تبع الاغنيه. وهيك خلصنا من ريكوردينج الالات وعرفتكم على الالات وصوتها وكيف صار الستاكينج فوق بعض مع بعض. صار وقت الميكسينج والماسترينج واللي هو فاينلايزنج للاوفر اول تبع الساوند، تظبيط الالات، ليفلينج مع بعض وننسقهم مع بعض. ان شاء الله تكونوا استفدتوا من هذه السيشن وتعرفتوا اكثر على الاوديو برودكشن. اكتبوا لي بالكومنتس ايش بتحبوا جيمز تسمعوا لها ريميك. وتشاو. هيك وصلنا لاخر حلقتنا لليوم، بتمنى تكون نالت اعجابكم اصدقائي. استنونا بالحلقه القادمه.